السلام عليكم، مرحبا بكم في Symbol Express. Ma mission اليوم اللي هي de transporter le maximum de passagers en 4 heures بهاد la nouvelle Renault Symbol que je viens tout juste de récupérer من le showroom تاع كوبا. كل واحد يقبل يطلع معايا في هاد la voiture، Renault Algérie رايحه تدفع 10 000 dinars pour le Croissant Rouge algérien. Normalement, en 4 heures نقدر نرفد au moins 10 personnes. تبعوا معايا pour le savoir. السلام عليكم. نعم، تفضل. السلام عليكم. السلام، مرحبا بك الله خونا. يسلمك خويا. كيما راك تشوف الكورسه ديالك دوك هذه خرصه. إيه، هذه الله c'est يبارك. l'opération، الله يبارك فيك، c'est l'opération Symbol Express. كل ما يطلع معايا واحد كيما انت دوك هدايا ولا واحد اخر، Renault Algérie راح تدفع 10 000 دينار، 10 000 دينار جزائري، le Croissant Rouge algérien. C'est bien. C'est une action caritative هذه. الله يبارك، ما شاء الله. الله يبارك. راحتني غير لهنا في les arrêts، الله يعيشك. اه bien sûr. يعطيك الصحة خويا. تفضل. والله يعاونك خويا. خويا، الحمد لله. خويا، كاك بارك بخير. الله فيكم. وصحة فطورك. يعطيكم الصحة خويا. سلامة شيخ. هيا بقى على خير. مرحبا بكم، صحيتو. حال سخون شويه اليوم. لا، سخان. Ça va مع climatiseur، ça va، راكو vous êtes à l'aise؟ Ça va، elle est confortable، عجبتكم؟ هايله. مليحه البلاصه هذه، كاين ريحه رمضان شويه. ما كانش، مانيش نشوف على ما فيها كامل. اه كاين، شوف. c'est vide، ما كان والو. ما كان الزمان زاهر. Eh oui. هايله. C'est devenu surpeuplé، ماشي كيما. C'est à l'instar toutes les. 6 millions, 5 millions au niveau d'Alger. Hein. مليحه c'est que فيها ال GPS. ال GPS هو حاجه زياده، هذه حاجه vraiment مليحه. باش surtout وقت تكون رايح في بلاصه ما تعرفهاش ولا تك انا تك. المره اللي فاتت. تم يديك المرسم. تفضل. السلام عليكم. مرحبا بك خونا. واش راك خويا؟ واش راك؟ لاباس؟ راك مليح؟ صح، تبدلت كاع la coupe تاعها. اه، هذا c'est nouveau design، nouvelle coupe. تحب تعرف d'autres informations، دخل Renault.dz في ال site، عندهم كلش. هذه مخدومه في الجزائر، c'est un produit 100% algérien. Algérien، bien. هذه جزائريه. الحمد لله اللي كاين الاخر تاع بلادنا. رونو دارت une action caritative، شغل كل واحد يطلع معايا في هاد la voiture اليوم pendant la journée، مصباح انا نطلع في الناس. ان شاء الله كل واحد خير. يطلع معايا، مليح مليح. رونو تمد 10 000 دينار le Croissant Rouge algérien. ان شاء الله حسب يا نتوما ربي. vous avez بس contribué très bien. في هاد هذه المبادره l'action. هذه مليحه. Bien sûr. لا لا، والله غير علامه تاع حاجه تاع الخير. لا اله الا الله محمد رسول الله، واحد يدير الخير في الناس. صح، c'est vrai، c'est vrai. اه oui، علاه وكي دوك هاد الدراهم باش يعاونوا بهم هاد ال Croissant Rouge، علاه لا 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 لا. صح. Ça va، بس ركبتوا شي ناس جاوكم؟ اه، صباح طلعت درتو واحد شي نشاط. واحد une dizaine de personnes. Eh ben c'est bien، درتو. كون جيت انا نخدم معاكم نطلع لكم، ماشي dizaine، نطلع لكم انايا. باقي هايله هاد la voiture جديده هاديه. Elle est confortable، شي كي يكون ال confort كل surtout حاجه. مخدومه في الجزائر، c'est bien. تشوفوا هكذا حاجه مخدومه في بلادنا و confortable هكذا. انا نحب كلش تاع بلادي، ما نخبيش عليك. ما انا شغل هي حاجه باينه. حاجه تاع بلادي خير من اشرح لي ما نحبش، انا نحب كلش تاع هنا تاع بلادي، حاجه شابه، حاجه مليحه، حاجه vraiment. Renault يعطيه الصحه. رانا لحقنا la fin تاع هاد l'expérience caritative. La mission تاعي تخلص هنا. رانا قدرنا نجمعوا 100 000 دينار جزائري لصالح الهلال الاحمر الجزائري. غونو الجزائر تقول لكم يعطيكم الصحه اللي شاركتوا معنا، صحه رمضانكم وصحه فطوركم.